السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من ضمن استعدادات رمضان بقى النهاردة عملت لكم حاجة مختلفة، وبعدين عملت لكم وصفتين في وصفة واحدة، وهي وصفة حلوة ووصفة حادق. تعالوا نعملها بعجينة واحدة، وعايزة اقول لكم المكونات بتاعتها مفيش اسهل من كده. بدقيق ومية هتعملي الوصفتين الجمال دول. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وننساش طبعا لايك والاشتراك في القناة، ونبدأ الوصفة بتاعتنا ونقول بسم الله. اول حاجه طبعا انا جبت 5 كوبايات من الدقيق، وبعد كده هنحط عليهم معلقه من السكر، وبعدين نص معلقه من الملح، نص معلقه صغيره من الملح. اهم حاجه ان احنا مش هنزود ملح عشان طبعا تنفع الوصفه للاتنين، يعني ربع معلقه صغيره كده من الملح. وبعد كده هنحط معلقه من السكر، ودي طبعا عشان تخلي لون العجينه اللون الاحمر الحلو. وبعد كده هننزل عليهم ب3 معالق من الزيت، مش اكتر من كده. وبعدين بعد ما نزلنا بقى بالزيت ننزل بالميه بتاعتنا. والميه طبعا بالتدريج، هنضيف ميه بالتدريج ونعجن لحد ما نحس ان العجينه هتبقى يابسه معاكم، ما تبقاش طريه. وعايزه اقول لكم حاجه كمان، ان العجينه دي بتنفع في السمبوسه، هي دي عجينه السمبوسه، فممكن تعملوها برضو، بتبقى يعني عجينه سهله جدا وما فيهاش اي حاجه. نبدا نعجن فيها بقى كويس لحد ما تبقى بالقوام اللي انتوا شايفينه ده، هي يعني يابسه شويه، عشان طبعا لما نيجي نفردها، لاننا هنفردها طبقات، ما تلزقش في بعض. وبعد كده بقى مش هنسيبها ترتاح ولا حاجه، يعني انا مش هريح العجينه دلوقتي، لما ابتدي اشكلها هبتدي ان انا اريحها عشان تتفرد معايا بسهوله. خلاص كده. وعايزه اقول لكم برضو ان هي مش بتحتاج عجن كتير، يعني بس مجرد ما تبدا تتلم معاكم كده وتبقى يعني 5 دقايق بس عجن ولا حاجه، هتبقى خلاص جاهزه معانا. بعد كده نجيب بقى العجينه ونبدا ان احنا نشكلها لكور صغيره، يعني بحجم البيضه كده. بعد الاول بنرش دقيق طبعا في الصينيه، او ممكن كمان انا هستخدم في الوصفه دي نشا، فيعني حابين تحطوا دلوقتي نشا او دقيق مفيش مشكله، الاتنين هينفعوا. هنجيب بقى العجينة بتاعتي ونبتدي ان احنا نعملها كور صغيرة كده. طبعا ال5 كوبايات دول عملوا معايا حوالي 22 كورة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. مش هنكبر قوي، عشان طبعا تطلع معاكوا رقيقة، وتطلع الطبقات معاكوا رقيقة، يعني نخليها كده صغيرة بالشكل اللي انتوا شايفينه. زي ما قلت لكم عملت معايا 22 كورة، نغطيها بقى ونركنها على جنب. وبعد كده هنسيبها بس 5 دقايق عشان نقدر نفردها بسهولة. في الوقت ده تعالوا نعمل الشربات بتاعنا، وهو عبارة عن كوباية من السكر، هنحط عليهم كوباية من المية. وبعد كده هنحط عليهم، طبعا انا عايزاه يبقى خفيف مش عايزاه يبقى تقيل. وبعدين هنحط عليهم طبعا، لان انا مش بحب الحاجة اللي بتبقى مسكرة قوي، فيعني كل ما يبقى خفيف يبقى حلو. بعد كده هنحط عليهم بقى عصير نص ليمونة، ونحطهم على النار، هياخدوا معايا على النار حوالي كده يعني 10 دقايق كده ولا حاجة، يبتدوا يغلوا. وطبعا هسيب قشر الليمونة فيها، بتديها طبعا الطعم حلو يعني وريحة حلوة. نسيبها بقى تغلي على النار زي ما قلت لكم 10 دقايق كده ولا حاجه. وبعد ما يبدا بقى بعد ال10 دقايق كده ولا حاجه، هنبتدي نجيب معلقه من السمنه البلدي، بتدي طبعا ريحه وطعم حلو قوي للشربات بتاعكم، تزقوا بيه اي حاجه بقى. عايزه اقول لكم بتخلي الحلويات بتاعتكم حلوه جدا. ونطفي بقى النار بتاعتنا، وتعالوا بقى نشوف العجينة هنعمل فيها ايه. هنجيب بقى النشا، انا هفرد بقى في المرحلة دي مش هستخدم دقيق، هجيب نشا، لان النشا بيخلي طبعا الحاجة تطلع معاكم مقرمشة، وفي نفس الوقت بتطلع معاكم يعني طبقات كده، يعني بتطلع معاكم مورقة، من غير ما نحط سمنة ولا زيت ولا اي حاجة. خلاص هنجيب بقى نشا ونبتدي ان احنا نفرد طبقات، وبين يعني ناخد كل كرة كده ونفردها شوية، وبين كل طبقة والتانية نحط شوية من النشا، ودي مهمة جدا. هنحط بقى كام طبقة على بعض، انا حطيت يعني حوالي 6 طبقات كده او 5 طبقات، على حسب بقى ما انتوا عايزين، يعني عايزينها كبيرة وعايزينها صغيرة. يعني انا عملتهم على 3 مرات، ممكن تعملوهم على 4 كمان، يعني حطوا كده كل 5 طبقات او 6 طبقات مع بعض. وبعد كده نبتدي ان احنا نفردهم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بس في المرحلة دي بقى هنسيبها بقى ترتاح شوية، وبعدين ناخد بقى اللي احنا عملناها الاول ونبتدي ان احنا نفردها. هنفرد بقى ده العجينه بتاعتنا، نفردها رقيقه جدا على قد ما تقدروا بقى، عشان تطلع معاكم مورقه وتطلع معاكم حلوه. يعني بصوا السمك بتاعها بيبقى رقيق جدا. وبعدين نجيب بقى اي مكسرات كده او اي حشوه نحطها في النص. انا جبت سوداني مجروش، وابتديت ان انا احطه في النص، من غير طبعا ما نحط اي اضافات. بس يعني لو انتوا حابين ان انتوا ممكن نحط قبل ما نحط السوداني، ممكن ندهن دهنة من السمنة. خلاص، يعني دي برضو خطوة انا نسيت اعملها، بس لازم ندهن دهنة من السمنة كده قبل ما نحط السوداني، عشان تطلع معاكم مورقة اكتر. المهم بقى
بعد كده هنجيب بقى، انا قسمت العجينه دي على 2 عشان طبعا ما تبقاش تخينه قوي، لان ده طبعا عجين، فعشان هياخد وقت في التسويه. فعملتها على 2. وبعد كده ناخد بس الزيادات كده بالشكل اللي انتوا شايفينه بقى، رول بالشكل ده. وبعدين هنبتدي ان احنا نقطعه يعني حوالي 8 سنتي كده مش اكتر، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. جبت بقى المسطره وقسمتها كده على 8 سنتي كل واحده. وبعد كده بعد ما قسمت بقى العجينه بتاعتي كلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، هنبتدي ان احنا ناخد كل جزء قطعناه كده. بصوا هنعمل ازاي بقى. نخلي طبعا اللفه اللي تحت دي نخليها في النص، ونقفل عليها من فوق، نقفلهم الاتنين على بعض كده، ونجيب السكينه ونعمل فتحه كده في النص، بس ما نوصلش للاخر، ونفتحها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بالطريقه دي سهله جدا، مش هتاخد معاكم حاجه. تعالوا نعمل واحده كمان اهو. خليت القفله لتحت، وبعدين ابتديت ان انا اقفلهم على بعض، وافتح السكينه بالسكينه لحد ما يبقى شكلها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نجيب بقى الصينيه فيها شويه من السمنه، ونحط فيها نرص فيها بقى. وبعد كده نجيب بقى السمنه بتاعتي، ونبتدي ان احنا ندهن بقى كويس كده الحلويات بتاعتنا بالسمنه. ومشغله طبعا الفرن. واهم حاجه بقى في الوقت ده ان احنا الفرن بتاعنا يكون يعني حوالي على درجه حراره 190، واللي عندك مروحه شغليها، مش هنشغل شوايه خالص. بس هياخد وقت في التسويه شويه، خلاص يعني لازم يستوي شويه عشان يطلع معاكم مقرمش، يعني لازم تسويه يستوي. طبعا هنحط بقى كميه سمنه حلوه كده عشان تطلع معاكم مقرمشه وطعمها حلو. هنحطها بقى على النار، وتعالوا بقى نعمل الوصفه الحادق. وهي طبعا هنجيب اول حاجه كده معلقه من السمنه، ونحطها على النار، وننزل عليهم ببصلتين كده متوسطين بالشكل اللي انتوا شايفينه. وبعد كده هنجيب بقى كميه اللحمه اللي عندنا، وهنحط بقى اللحمه خلاص. وبعدين نبتدي ان احنا نشوحهم بقى، نعمل عصاج عادي جدا. هنعمل بقى العصاج. انا كنت عامله العصاج ده قبل ما ابدا ان انا افرد العجينه، عشان طبعا اسيبه يبرد شويه خلاص. بس انا قلت اصوره بس بالترتيب، بس هو انا كنت عاملاه قبل ما افرد العجينه. ننزل بقى بلحمه ونديها بقى التشويحه بتاعتها. وبعد كده بعد ما ابتديت ان انا اشوحها كده وبدات تاخد لون شويه معايا، هننزل ببقيه البهارات بالتوابل بتاعتنا. اول حاجه عندي هنجيب طبعا معلقه من الفلفل الاسود، دي اساسي. ننزل بمعلقه من الفلفل الاسود، معلقه من البابريكا، نص معلقه من البهارات السبعه، او اي بهارات لحمه عندك، اي توابل عندك. وبعدين طبعا مش هننسى الملح، بس يعني اهم حاجه طبعا التوابل والبابريكا. حابين بقى ان احنا نضيف اي اضافات تانية، ممكن نحط كزبره ناشفه، ممكن نحط اي توابل تانية انتوا بتحبوها، ممكن تضيفوها مفيش مشكله، بس كده حلوه جدا. وممكن كمان نحط شويه من الفلفل الالوان او الفلفل الاخضر لو انتوا حابين تعملوا كده. وممكن برضو ان احنا نحشيها بجبنه موتزاريلا مع اللحمه، او اي نوع من الجبنه زي ما قلت له. بصي دي حاجه ترجع لكم، بس انا عملت لكم بس الفكره، وانتوا بقى بدعوا براحتكم. خلاص كده بقى العصاج عندي جاهز. وزي ما قلت لكم لو حابين تحطوا في المرحله دي بقى شويه من الفلفل، ممكن نحط شويه من الفلفل الالوان او الاخضر. هنركنها بقى على جنب ونسيبها تبرد. تعالوا بقى نفرد العجينه بتاعتنا. هنبتدي ان احنا نفردها، بس المره دي بقى مش هنعملها زي الطريقه التانية، لا هنعملها بطريقه مختلفه شويه. هنبتدي ان احنا نفرد كده زي نظام السمبوسه كده، بس يعني ايه، هقول لكم هنعمل ايه دلوقتي. هنفردها بقى بشكل مستطيل كده، وزي ما قلت لكم برضو لازم نخليها رقيقه جدا. وهنجيب المسطره بتاعتي، وهبتدي ان انا اقسمها على 3 اجزاء او 4 اجزاء، يعني على حسب بقى ما انتوا عايزين حجم القطعه قد ايه. وهنبتدي ان احنا يعني انا ديكي كانت حوالي 30 سنتي، قسمت كل واحده على 10 سنتي. ممكن ان انتوا تعملوها اقل من 10 سنتي كمان، يعني بتبقى برضو صغيره كده ويبقى شكلها حلو. المهم بقى وبعد كده هنجيب بس الاطراف، هنشيل بقى الاطراف، الزوايد بتاعت الاطراف دي نسويها شويه عشان طبعا تطلع شكلها متساوي. بس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنشيل الجزء ده، ونشيل برضو من الناحية التانية الجزء التاني. وبعدين هنجيب بقى اللحمة المفرومة بتاعتي، وزي ما قلت لكم بقى الحشوة دي اختيارية، ممكن بقى نضيف دلوقتي جبنة موتزاريلا برضو بتبقى حلوة جدا. هنحط بقى يعني نسيب مسافة بين كل جزء والتاني كده، ونحط اللحمة المفرومة بتاعتنا، وهنسيب مسافة، ونرجع نحط في الجزء التاني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نسيب مسافة شوية عشان لما نيجي نقفلها. وبعد كده هنقفل. بصوا يعني وصفة سهلة جدا ومش هتاخد معاكم حاجة خالص. نقفل بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نجيب بقى الجزء ده، الجزء اللي فوق ده، ونقفله زي مثلث كده. نفرد اللحمة ونقفله، بس مش هنقفل بقى، مش هنضغط عليه، ومش هنقفل الحروف بتاعته، عشان انا عايزاها تبقى مورقة زي ما شفتوها في اول فيديو كده، او هوريها لكم تاني دلوقتي.
مش هنقفل الحروف بتاعتها خلاص. بعد كده بقى ممكن هنجيب صينيه فيها سمنه مدهونه بسمنه، ونبتدي ان احنا نرص فيها السمبوسه بتاعتنا او الوصفه بتاعتنا، وبعد كده بقى نقفل اهوت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. بس اهم حاجه نخلي اللحمه لجوه ونضغط عليها ضغطه بس كده عشان تتفرد، مش اكتر من كده اهو. شايفين بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هناخدها بقى على الصينيه، ونجيب الصينيه بتاعتي وهندهن. بعد ما خلصنا الكميه هنحط بقى عليها اهم حاجه السمنه بتاعتنا برضو عشان تورق معاكم. نبتدي ان احنا نحط عليها شويه من السمنه او ندهنها بالسمنه. لو انتوا حابين بقى تخلوها تبقى طريه، عايزينها تبقى طريه ما تبقاش مقرمشه، هنجيب كوبايه الا ربع كده او نص كوبايه من الحليب، ونحط عليها معلقتين من السمنه، وممكن نحط عليها بيضه ونضربهم كويس جدا مع شويه فلفل اسود زي ما بنعمل كده مع الجلاش، ونسقيها بيها برضه بتبقى حلوه جدا. بس انا بحبها مقرمشه بصراحه. او ممكن بعد ما تطلع في المرحله دي كده ممكن نحطها بقى نغطيها او نغطيها بورق كده فويل او اي حاجه هتطرى برضو معاكم لو انتم مش حابين ان هي تبقى مقرمشه. دي الوصفه الحادق، ودي الوصفه الحلو طبعا. اول ما طلعت معايا من الفرن هنبتدي ان احنا نسقيها بالشربات اللي احنا كنا عاملينه بالشكل ده وبس كده. الوصفتين سهلين جدا، والاتنين طبعا استووا في نفس الوقت، وعايزه اقول لكم كان طعمهم خطير. دي طبعا الوصفه بقى الحادق، بصوا طالعه بقى مقرمشه وطالعه طبعا مورقه جدا زي ما قلت لكم. بس كده وصفة سهلة، هي مش هتاخد معاكم حاجة لان هي نفس العجينة، وهتعملوا الاتنين في واحد زي ما قلت لكم، وهتطلع معاكم طبعا طعمها حلو قوي. بس الفكرة كلها ان احنا لازم في الحلو لازم نديها تسوية المظبوطة عشان ما تطلعش معاكم تحسوا ان هي معجنة شوية، لانها طبعا طبقات ملفوفة في بعض، فلازم نسويها شوية وتاخد وقت شوية في التسوية خلاص. وبكده طبعا عملنا وصفتين في وصفة واحدة. ان شاء الله كده تعملوها وتعجبكم جدا عشان رمضان بقى. كل سنة وانتم طيبين، ربنا يبلغنا رمضان ان شاء الله، لا فاقدين ولا مفقودين، اللهم امين. شايفين بقى الجمال، وعايزه اوريكم بقى التوريقه اللي انا بقول لكم عليها. بصوا بقى مقرمشه، والتوريقه بصوا المنظر، بصوا شكل من جوه عامل ازاي. طبعا الحشوه يعني بتتكلم عن نفسها. يلا بقى جربوا وقولوا لي رايكم ايه. ما تنسوش بقى اللايك وتشتركوا في القناه. وكل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.